Groupe الكهرباء هذه بال groupe ولا؟ لا، دار branchement المقاول. Branchement. على عاتقه هو دار branchement. Voilà. Donc la maquette صغيرة بزاف. Hein. C'est au centième celui. Au centième, mais normalement Au centième. C'est le projet, c'est Non, le projet اللي درته في الرجل، la maquette اللي درتها في الرجل خير من la maquette اللي درتها هنا في مدرسة. نيشان؟ Oui. Ouais. Tout à fait. Ouais. Vous avez raison, monsieur. Tous les cas, c'était هنا هذا عنده tout un historique. Ah oui, tout à fait. On a Tout un changé historique. cinq fois le terrain. Cinq choix de terrain. و le dernier choix Et qu'on grâce a à décidé. vous, Bon, vous avez ربي décidé- والقانون. vous لا، avez ربي décidé pour والقانون le réaliser. Décidé. يعقل انه قال لك فلاحه oui فلاحه وهي viabilisée. On a réadapté l'étude cinq fois, monsieur le maire. إيش donc en tous les cas, c'est un acquis pour la commune, pour la prochaine rentrée. سيد مدير التربيه، تشوف هنا يعني تشوف هذا اخر مشروع اللي عندنا هنا والشلاله، الشلاله هاو في الكمال، هذوما les deux groupes scolaires اللي قعدوا les anciens programmes. Quelle année مسجل؟ 2013. ايوا عقل on est en 2020، فات 2023، 10 سنين ferme. Alors كانوا في 10 شهور يوجد عنده في 10 شهور délai شحال قاعد في المقاول؟ 6 mois. Un projet كمل في 6 mois، 10 سنين وهنا pour l'implanter قال المعارضه هنا روح لهيه وخذينا قرار هنا الحمد لله. نزيد نعطيك بشرة خير monsieur chef دايره وسيد رئيس البلديه، الدولة على السوق بسم الله وجدوا ال cahier des charges. Considère كلمت ال PDG سي قريران دوك يبعث l'équipe, il va démonter ويخليكم la clôture. بارك الله فيك. بارك عليك. بارك الله فيك، الله يفتح عليك. انا اقتراح تاعكم نورتونا عيطناها والعشيه السمانه هذه هم يجي. ويخليك ثاني برك. ويخليك قلنا له يا ودي خلي لهم بركه. بارك الله. الله يحفظك. Sinon vous ramenez des latrines مع سيدي قعدنا الإشكال. هما عندهم inventaire وهنا الارضيه هذيك مع ملك الدوله je vais régler ça. سيدي الوالي قعدنا غير الاشكال تاع المجمع المدرسي. هاني جاي مجمع تحوسوا على الدراهم. Mais normalement اللي عارض هو اللي يخلص. D'accord, non, pour le reste à réaliser. Pour le reste à réaliser. Non, oui, c'est mon directeur. اليوم راهي اللجنه الولائيه راه على مستوى وزاره التربيه لاعداد وضبط الدخول المدرسي القادم. قادم. من حيث الهيكل المتوقع استقبالها. Voilà. وبالتالي تكون المناصب الماليه كما كنا نحكيو قبيل على المال، الان بالنسبه للدخول المقبل ما شاء الله واش عندنا من حيث يعني اللي راهي الان في طور عندنا ال CEM تاع ملاكو، عندنا ال CEM تاع فرندا، عندنا les groupes scolaires. والسوقر الثالث. عندنا سوقر le groupe scolaire. لا. CEM ثلاث متوسط. Groupe scolaire و CEM. و CEM، وعندنا قصر شلاله groupe scolaire، عندنا هنا مدرسه، راه عندنا ملاكو سيدي واضح. Voilà, non يعني حصاد العام هذا donc غادي نضبطوا له باش من الان نوجدوا tous les mercredis كيما هم موالفين. ها tous les mercredis la réunion تاع la commission. بالاعتبار باننا راح نستلموهم وبناء عليه. لا الاستلام الان نعد العده الان هنا. الماليه اللي نحتاجوها. انا شوف هنا normalement شوف انا هذا لان المعارضه لهنا كانت معارضه انا نقولها للتاريخ غير مؤسسه. غير مؤسسه اكيد. Terrain à l'intérieur du périmètre urbain يجي مندوب نتاع الممثل تاع الفلاحه قال défavorable ونروحوا هنا نتبعوا parce que هو يحكي، لا هو اللي يسير البلديه، البلديه عندها منتخبين، عندها قوانين، عندها ضوابط نخدموا بها. Sachant qu'il était viabilisé, monsieur le Wali. Viabilisé. Viabilisé. L'assainissement. في l'assainissement فيه. أبا اللي عارض يخلص. سيد الوالي. تابعونا على المواقع التالية.